صار المزرعة. هول كلابنا هون، عندنا هون المرضى وطلع لفوق. نحن اليوم خلص عقد الاجار تبعنا، وتنقدر نجدد العقد، لانه نحن على طول هيك لازم ندفع 6 اشهر، ونحن من ال6 اشهر ما معنا ولا 1000. انتبه ما يعمل له شيء لجاكي. ف ما بعرف اذا حتقدروا تساعدونا.